الدراري، بما انني تعطلت عليكم بزاف، شحال هادي ما لحت شي فيديو، ال intro غادي يكون شوية طويل وغيكونوا فيه شي لعيبات اللي يقدروا ينفعوكم، فهمتي plan؟ ورجع ممتعة او فين الدراري، يعني كلشي هو داك. اخيرا عدنا ورجعنا لكم فيديوهات جديده. غبرت بزاف ياك، ولكن اخويا ما نكذبش عليك، فيديوهات كياخذوا لي وقت بزاف، داكشي اللي كيخليني نبعد من بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال الخدمة اللي كتكون عندي، والخدمة راكم عارفين هي اللي كتمشي بها حياتك اللعيبات، راك فاهم. وكل مرة كنقول لكم غنرجعوا غنرجعوا غنرجعوا، ولكن ما كنرجعش، ولكن دابا صافي غنرجعوا. اول حاجه، بما اننا غبرنا وكذا، صبروا عليا في هذه المقدمه، خليني نقول لكم شي حوايج، وكاين اللي غادي تنفعوه وكاين اللي غادي، فهمتي. اول حاجة غنقول لكم programme الرمضاني واللعيبات وكذا، هذاك الشيء اللي انا ناوي حاليا نديرو، اللي ما درتوش غنكون انا اللي ما درتو، فهمتي. ما بغيتي تفهمني ولكن ما اول حاجة في رمضان غادي نقلبوا، ماشي غنقلب المحتوى، ولكن غنبقى في ال gaming وكذا، ولكن غادي ما نبقاش غير نشرح هاد البلانات ديال ال setup ات كذا. غنخلي هاد السلسلة ديال اخنا ال setup، غنزيد عليها شي سلسلات اخرين ديال عندهم علاقة بهاد ال setup كذا، وغادي ندور شوية عاوتاني ال gaming. كاينه GTA، كاينه غنولي نديرو GTA RP، غنوليو نديرو، نقدر ندير Rage ربما الا عجباتكم، والا كانوا الدراري باغيين يدخلوا نقادوا شي family لعيبة وندخلوا دخلوا معنا الدراري، مرحبا. غنرجع ال Free Fire وغنرجع بشي حوايج الدراري اللي راكم عارفين Free Fire ماشي حماضت، ولكن الحلاوة ديال شحال هادي في الفيديوهات. ما داوش على اللعب، اللعب راه اللعب، راه اي لعبه كتبقى لعبه، راه فيفا من القديم وما كيلعبوها وباقا فيفا كتلعب دابا، وداك الشيء اللي كانوا كيديروه شحال هادي باقيين كيديروه لدابا، ولكن في ال content ديال Free Fire بحال ولا محدود ومحصور. داك الشيء علاش غادي نديروا افكار، ماشي غادي تدخل باق ضرب one tap قتل هذا صافي، لا. المهم غنحاولوا نديروا تحديات لعيبات، والتحديات يقدروا يكونوا نتوما معانا، من غير Free Fire غادي تكون فيفا، ومن غير فيفا غيكونوا بزاف ديال اللعب، بلا ما نحرقوا كل شيء وكذا. وداك الشيء دابا داوي ما عرفتش غنديروا ولا لا، خاصكم نتوما تزعموني، فهمتي. وحاجه اخرى هي اننا غادي نبداو لايفات، ومن هذوك اللايفات يقدروا يخرجوا فيديوهات، ما تعرف. لايفات غنقدر نبداهم يا اما في يوتيوب، ربما الا بان ليا يوتيوب ما كاينش هذاك التفاعل ولا داك الشيء خربيق، نقدر نقلب ال plateforme ونمشي نجمع عاوتاني community في plateforme اخرى، بحال مثلا كاينه Trovo، كاينه Kick، كاينه حتى تيك توك. حتى تيك توك فيها ما يدار، فهمتي، حيت كنشوف الدراري كيلعبوا Free Fire، كيلعبوا RP كذا، كيطلقوا لايفات في تيك توك، كتمشي لهم داكشي. نقدر ندير حتى فيسبوك. المهم وحده في هادو نتوما عطاوني نتوما اللعيبة ديالكم، شكون اللي صيفط لي. المهم ما علينا، نرجعوا ال concept ديال هذا الفيديو. الفيديو هو اننا بالنسبة للناس اللي ما عارفينش ال setup ات اللي مدقدقين اللي محشرين اللي كي غنسميوهم، المهم حنا سميناها اخنز setup. علاش؟ باش نشوفوا اخنز setup. بغينا نقولوا شي كلمة اخرى ولكن ما عنديش الوقت فين غنبقى نفكر. وشكون اللي كيشاركوا في هذا اخنز setup؟ كتكونوا نتوما كتصيفطوا لي ال setup ديالكم في الانستغرام اللي هو هذا. الا مشيتوا ليه الدراري ما غتندموش. المهم من لقدام علاش ما غتندموش؟ غيولي تما في انستغرام غنكون بارك، غنلوح لكم compte فيفا، غنلوح لكم compte GTA، غنلوح لكم compte، نقدر نلوح لكم compte Valo، نقدر نلوح لكم شي compte ديال شي لعبه، شي compte Netflix، شي لعيبه، نحط لكم في story، واللي سبق خداه يديه بصحته. هذا غير بالنسبة شوية في المستملحات وكذا واللعيبات، حتى في الانستغرام كنقدر نتشاور مع الدراري في بزاف ديال الحوايج كنبغيو نديروهم واللعيبات. اللهم نولي ندوز لكم compte ات واللعيبات صافي، نتوما تستافدوا شويه، واللي سبق بدل لي اللعيبات، غنلوح لك ال email وال mot de passe هذاك التخربيق ديالو والتسير بدلو. بالمناسبة عاوتاني اللي باقي ما عارفش، راه كنبيع compte ات ديال ال GTA و compte ات ديال فيفا و compte ات ديال، المهم تقدر اللعبة اللي بغيتيها تقدر تكون عندي انا. جي عندي سولني على اللعبة نقدر نبيعها لك، فهمتي. المهم الاثمنه احسن من بزاف ديال الناس كيبيعوهم، فهمتي. حاولت نشوف الناس بشحال كيبيعوا ونقص انا هذاك الثمن على هذوك الناس، باش ملي يجي بنادم ما يبقاش يتشطر فلان كيبيع بكذا وفلان كيبيع، فهمتي، باش ما نمحنكمش نتوما نيت، حيت عارف الدراري صغار كيجيو كيشريو تما طالبين الفلوس مع الدار وداك الشيء. المهم اللي بغى يشري شي حاجة مرحبا بيه، دوز عندي الانستغرام اللي هو هذا، راه غدوز عندي الانستغرام غنعطيك النمرة ديالي غندويو تما. وال plan ديال اخنا ال setup اللي درنا فيه وقيلا جوج فيديوهات تقريبا قبل، كان في الاول ربح واحد الدري جزائري على كرسي وفي المرة الثانية صراحة ما ربح حتى واحد، ولكن راه ما غاديش نضيع اللي ربح، فهمتي. واخا اللي ربح راه صاحبي، ما غاديش انا نربحو ولا شي حاجه، نتوما اللي كتربحوا، نتوما اللي كتصوتوا عليه، حيت كنحط 1 2 3 4 5 وانتوما غتصوتوا من 1 حتى 2 3، اللي غيكونوا الناس مكومونطين عليه اكثر هو اللي كيربح. وصراحة الفكرة اللي دار الدري ال setup كانت ناضيه، حيت واخا ما يكونش ال setup هو خاصو يكون ديالك، ولكن واخا ما يكونش هو ال setup ديالك، فهمتي، خربق شي لعيبه، المهم يكون PC، écran، clavier، اللعيبات داكشي وغادي تربح. المهم السكسر غندوي معاه وندوز les comptes ديالو، وحتى اللي ربح في هادو راه غادي ندوي معاه وندوز les comptes ديالو. واللي ما كيتيقش انني عطيتو ال compte ولا شي حاجه، نقدر ربما نولي نديرها لكم في الفيديو، فهمتي، باش تعرف انني عطيتو، ولا نحط لكم في story في انستغرام ولا شي لعيبه. حيت حتى الدراري كيجيو يبغيو يشريو عندي شي game كيقول لي لا، اشنو الضمان بانني غنصيفط لك فلوس وانت ما صيفطتش GTA؟ كاين شي ضمان اكثر من هذا؟ غنداوي معاك دابا بال facecam ديالي كذا، يعني كلشي عندك بانني انا بعت لك، يعني ما عندك مناش تخاف. زائد اشنا هي 100 درهم؟ الا ديت لك انا 100 درهم في GTA، اشنا هي 100 درهم اللي غنحرق عليها انا وجي؟ واخا هي تقدر تغلى من هنا لقدام، ما نعرف، حيتاش بانت لي القضية غادا وكتغلى، فهمتي، غادي كل نهار كيتزاد داك الشيء، ما الثمن ديالهم غادي وكيطلع، تقدر تزيد تغلى شوية والله اعلم. المهم طولنا بزاف الدراري في الهضره، غادي ندوزو لل desktop ونشوفوا ال setup ات ديال الدراري واللي الصراحة راه خانزين ديال بصح. اول setup معنا هو ديال مهدي، صراحة صيفط لي تصويره وحده شوية مدبق، ما عرفتش ربما تكون ديالو ولا ما ديالوش، ولكن داك الشيء في الشك. واخا ال setup راه تشوفوا التقليد، كتبان لك واحد ال écran، كنظن مع الشوفه مع ال clavier مع كذا، نقول لك 24 pouces، شي 144 هرتز، 165، اقل حاجة 75 هرتز، ما عرفتش. المهم l'écran راه curve وديال ال gaming، اقل حاجة غادي تكون هذيك 75 هرتز. المهم هي 24 pouces، وكتشوف وحده وقيله واحد ال Play 3، هذاك عارف Play 3 هو اللي داير بحال هكاك فوق واحد. مانيطه واقيلا حتى هي ديال Play 3، حيت داكشي مضبب ما كيبانش. واحد ال clavier كنظن ميكانيك حتى هي ما كتبانش. tapis زوينه، ال souris ما كتبانش، ربما هي غيكون كاتب لي ال souris. ال casque حتى هو ما باينش، غيكون كاتبوا لي ال PC اللي كيفاش القالب. écran ناضيه، clavier ناضيه، tapis، اللعيبات، ال casque ربما غيقدر يكون ناضي، حنا غادي نشوفوا. وال PC وديك الكراطه اللي الفوق ديالو راه نشوفوا ال config. Pentium 4، 2 جيجا في ال RAM، صافي. هي écran 165 هرتز، قلتها لكم. والله الا انت مصيفط لي ال message، والله ما قاري بالله. MK X mechanic keyboard، قلت لكم ال clavier غتكون mécanique. ال mouse 7000 DPI، اشنا هي؟ خاصنا الماركة الدراري، قول لي الماركة ديال الماوس، راه ما بايناش، ولا صورها قربها باش نعرف واش كاين. المهم setup مشكوك في امره ولكن يستحق المحاوله. علاش؟ الفكرة فهمتي. المهم ال setup نقيقي، اللعيبات، PS 4 كذا، ولكن حدا واحد ال PC اللي حيد ال PC ديالو وحط ال PC الاخر، فهمتي ال plan؟ هذا هو القالب. المهم مهدي الرقم ديالو هو 1، الا بغيتو المهدي يربح كتبوا 1. ندوزو ال setup الثاني. ال setup الثاني ديال السيمو، صراحة صيفط لي تصاور بزاف، هادشي هو اللي بغيت الدراري، بغيت تصاور يكونوا بزاف وب qualité زوينة وكذا باش نشوف انا الدراري، فهمتي، ونقدر كل حاجة ندوي عليها بوحدها. اول حاجة كنشوفوا الدراري، كتشوف ال setup كامل، كتشوف اول حاجة هي الله، هي هذيك ايه الكرسي. بالمناسبة اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، واي ملحد الله ينعل. شكون صنع هذا الشيء صاحبي؟ امك هاد الكون هذا شكون؟ راجل امك. ناري هذوك الملحدين شحال toxiques الدراري، ناري ما يمكنش، عالم اخر صاحبي، عايشين في واحد العالم. انت خلينا في الموضوع ديالنا. اول حاجة بعدا هاد التصويره كيبان لينا كلشي زوين تقريبا، كيبان لينا كلشي مزيان. غنخليو les écrans اللعيبات، غنشوفوا الديكور، كاين واحد الوريده هنا. المهم الحيط، الديكور ديال الحيط مع الديكور ديال ال setup مع ال ring light مع هاد اللعيبات كاينين لتحت وميكي ماوس والبارسا فيسكا بارسا. المهم ملي كتجي تشوف ال setup كيبان لك نقي، ولكن شي حوايج اللي في شكل اللي هما les écrans. باقي ما عرفتش ال PC اشنا هو ال PC كيدير، ولكن من les écrans كنظن ان ال setup حطبه. المهم اهم حاجة هي جوج ديال les écrans، جوج ديال les écrans، وحده كتكمل وحده، هذه مهمة الا كنتي باغي تلعب وكذا واللعيبات. راه جوج ديال les écrans نافعينك، خاص يكون ال PC خدم، ماشي يخدم هو، اي PC غيخدم جوج ديال les écrans، ولكن تكون عنده ديك ال performance باش انك تقدر تفتح حاجة هنا وحاجه هنا، ولا مثلا تلعب وتريكوردي هنا ولا فهمتي. ال clavier كنظن ميكانيك، ولكن اشنا هي الله اعلم. souris ما عرفتهاش. tapis زوينه، البيرو صغير ولكن زوين مقارنة مع هذاك الشيء. المهم كنظن انه كافي حيت غيكون ال PC كاين لتحت. راه غادي نشوفوا داك الشيء. ها الصراحة البيت مستيريش، فهمتي، الصباغه ديال البيت ولا اشنو هو داك، كتكون غير شي لعيبة ملصقه في الحيط. ها هو كما كتشوفوا باين، عرفتوا غيكون كيلعب Free Fire، حيت هذيك les écrans راه ما كنظنش انك تبغي تلعب بهم شي. ها هاد اللعيبة هادي عجباتني، هادي ماشي ضروري التوني ديال ميسي ولا شي واحد، هاد اللعيبة عجباتني انني غادي نديرها لهيه. نقدر نجيب تونيات ولكن تونيات ديال اللعابه قدام، فهمتي، داك الشيء انا كيعجبوني التونيات ديال اللعابه قدام. عندي شي لعيبات غادي نجيبهم غنحطهم تما، واش بان لكم؟ المهم غيكون شوية داك الشيء زوين. المهم ال décorage ديال البيت ناضي، كرسي ديال القهوة هذا بحال الكرسي ديال القهوة. المهم انا الصراحة عجبني ال style ديال البيت واللعيبات، واخا ال setup ما قلتيش لي ال PC، بلاتي نشوفوا ال PC واش غيقول لي اش من PC عندي. i5 quatrième، 16 جيجا في ال RAM، RX 460، 2 جيجا. ديال كنت غنشريها على بونت واحد المرة قبل ما نشري 750 Ti، اسطورة اللي دوزت معايا الحرب، عرفتي ديك 750 Ti دوزت به، واو. casque 30 سونيك. صراحة ال matériel وداك التخربيق والسميات ما عنديش معاهم كاملين. المهم كنعرف شحال من حاجة ولكن اللي ما معروفاش بزاف راه ما كنعرفهاش، فهمتي، بحال هذا ال casque راه ما عرفتوش. souris هافيت، يعني هادشي ما الاغلبية ما غيكونش عارفو، انا ما عرفتوش ما نكذبش عليك. écran فوجيتسو 75 هرتز و écran Dell 60 هرتز. المهم راه ملعباك وصافي. المهم تعرف تلعب، ياك لاعب Valo، لاعب Free Fire، لاعب GTA، بارك عليك. ring light، كاميرا اللي كنصور بها، غتكون دايرة يوتيوب يعني ديال التليفون. البيرو مريقلو عند النجار. صراحة البيرو عجبني، غير هو كان يكبر شويه، عرفتي علاش؟ حيت شوف هاد، ولكن عموما مزيان حيت حاط ال PC لتحت وداك الشيء، ولكن انا كيعجبني ال PC تحط فوق البيرو باش. المهم setup ديال سيمون اللي عجبو يكتب جوج في les commentaires. وندوزو لل setup الثالث ديال مصطفى. كما كنشوفوا باين مصطفى الدري، عرفتو هذا كيدير Photoshop لعيبات، ولكن كنشوفوا بان ال setup راه واكل طق مسكين. ها انتم كتشوفوا واحد ال PC هنا مع ما عرفت شنو هو، ال casque، souris، clavier، design شوية داك الضويوات اللي، ولكن l'écran مهرس هذاك الديكور. المهم هي هنا كتبان لنا واحد ال clé wifi، يعني ما مدوزش الويفي من ال routeur لل PC بلا جي 45، مدوزو غير بال clé wifi، واخا ديك ال clé wifi راه mauvaise affaire. عندو i5 quatrième، 12 جيجا في ال RAM، 512 جيجا SSD، écran 17 pouces صغيره، راه عرفت راه كانت عندي. souris ارويت من علي اكسبريس عرفتها. clavier ابو قابل، ابو قابل RGB تا هو من علي اكسبريس، ما تقولش ليا واخدو بصفر فاصلة. casque Logitech G 430، خاصني بونجات، ايوا بونجات هما كلشي. الرقم ديال مصطفى 3، صوتوا عليه باش يربح compte GTA. ندوزو لل setup الرابع اللي هو ديال ادم. غادي نشوفوا ادم، صراحة مصور ليا داك الشيء مأنتك، فهمتي. المهم ال souris كتبان، هاد ال souris عرفتها كانت عندي واحد سميتها كيوين بحالها بالضبط، وراه ما ننصحكمش اي souris دايرة بحال هكا ما تشريوه. PC كنشوفوا ال boîte صغيرة بزاف. ال casque عرفتو هاد ال casque هو ناقص، بان ليا واحد اللعيبات هنا ديال ال RGB. البيرو ما بيش، كرسي عادي، المهم كاين علاش تجلس. مانيطا واقيلا ديال ال Play 2 هذيك ولا راه المهم ديال ال PC ديال بحال ديال ال Play 2، فهمتي، هذا هو ال plan. écran مربعه، ال clavier عادية ما RGB واللعيبات ولكن عاديه. ال setup ديال ادم الى عجبكم، زعما الا ما عجبكمش اربعة. 4. وندوزو لل setup الخامس ديال عمر. اول حاجة كنمشيو كنشوفوا بعدا الشكل ديال ال setup واللعيبات. كنشوفوا اول حاجة عنده واحد جوج ديال les écrans، العذاب النفسي، ماشي العذاب، العذاب النفسي. عرفتي علاش؟ écran كبيرة داها écran صغيره، كيفاش محطوطين، فهمتي؟ هذه كتبان بحال بنتها، فهمتي؟ المهم كيلعب فيفا. انصحك بعدا، انصحكم حاجة وحده، عندك écran 32 pouces ما تلعبش Valo، راه Valo الدراري السكر. المهم الا كنتي كتلعب على فيفا واللعيبات، عاخذ تلفازه، دايرة تلفازه راه ماشي écran. شنو هي بعداش من marque؟ والله ما كتبان لي. المهم جوج ديال les écrans، clavier، tapis، souris، اللعيبات. المهم داكشي مضبب اللعيبات. غادي نشوفوا التصاور الاخرين. ها هي هنايا مانيطه ديال PS 4، هنايا télécommande ديال التلفازه، هنا يبان لي بحال اللعيبات بحال les زيات كذا. ال PC بعدا ال boîtier حلوة ما بيهاش، فهمتي؟ ماشي شي حاجة ولكن زوينه، فهمتي؟ المهم بعدا ال boîtier كتلعب دور، فهمتي؟ كتبان الهيبة. حتى الا بغيتي تصور غتصور ال setup. ها هو ال PC ديالي، واخا يكون حط باقي. ها ال PC ديالي. واحد اللعيبة عجباتني حتى انا خاصني نديرها، هاد اللعيبة ديال باش تشارجي تليفونك باش ما يبقاش يزلق لك. شحال من مرة كيبغي يطيح لي التليفون، خاصني هاد اللعيبة باش تبقى شاده ليا اللعيبه، باش نبغي ندوز شي لعيبة من ال PC كذا ديما ما يطيحش. البيرو واكل العصا، cable management في هاد اللحظه. راني كنعاني، راني عندي اكتئاب. كنشوف واحد ال PC portable، ما عرفنا واش خدام ولا لا. المهم PC محطوط تما تا هو، اللعيبات. بيرو ضيق والتلفازه كبيره، هذا هو المشكل. انا عندي البيرو طويل والتلفازه واخا كبيرة حاطه في الحيط. انا حيت عندي هذه تلفازه واخا مستيليه، فهمتي؟ تنصور لكم ال setup كامل وغادي نوريكم التلفازه، غتبان لكم داكشي مستيلي. Elgato هذا، Elgato هذا هو اللي كيسويتشي، تقدر مثلا تخدم PS 4 مع ال PC، تخدم، فهمتي؟ شحال من حاجه. المهم Elgato عنده بزاف ديال، تقدر تخدم كاميرا مع ال PC، كاميرا ماشي webcam، يعني كاميرا professionnelle مع ال PC. لعيبات Elgato زوين. كنظن Elgato، الله اعلم واش Elgato ولا box Android، الله اعلم. ارا نشوفوا ال config اللي عنده i5 4 RX 580، 8 جيجا ال bottleneck، اللهم بارك، 256 جيجا SSD و512 جيجا HDD. ال SSD ضروري دير 12 جيجا في ال RAM، حتى 12 جيجا في ال RAM مزيانه، ولكن مستحسن انك تزيد 16 جيجا حيت راها غير DDR 3، ماشي تزيد 16 جيجا، يعني تكمل 16 جيجا. وننصحك بدل ال processeur وال carte mère وخلي ديك ال carte graphique و Ryzen 5 3600 normal اللي عندي يخدم لك مع هادي حلو، فهمتي؟ يخدم لك زوين. حاليا عندي واحد ال plan هنايا في ال PC اللي غادي ندير عليه فيديو كامل غير بوحدو وغادي نوريكم، فهمتي؟ حيت عندي Ryzen 5 3600 مع ال RTX 3060، كبار في راسكم، انا غنوريكم. المهم من بعد وغنشرح لكم. واخا راني خدام زوين، فهمتي؟ لاعب كل شيء، داير كل شيء، ولكن واحد ال plan ما عجبنيش، غادي نقولوا لكم في فيديو ماشي هنا. الرقم ديال عمر هو 5 وكان هو اخر واحد. نكملوا الفيديو ديالنا هنا. نتمنى كنتي كتفرج اول مرة ابونا، فعل الجرس، وديروا like الفيديو الدراري، max لايكات الدراري، ضروري ضروري ضروري. علاش؟ حيت راه ما بقيتش كنلوح فيديوهات من شحال هادي، ال chaîne غادا تكون ماتت، غتكون طاحت، والحاجة الوحيدة اللي غادا ترجعها هي انكم تكونوا كملتوا الفيديو حتى لهنا. نسيت ما قلتش لكم في الاول، ولكن هانيه غير كملوا. وثاني حاجة هو ان اللايكات يكونوا بزاف، اللي تفرج يدير like باش يوتيوب يعرف ان هذا الفيديو باغينو الناس. وثالث حاجة هو كومونتيرات، بغيت التفاعل تحت، بغيت بنادم يكومونتي maximum ديال الكومونتيرات تحت. وما تنساوش ال plan ديال الانستغرام راه ضروري، راه الا كنتي كتفرج فيا انا وما متبعنيش في انستغرام راه ما كاين والو، حيت الانستغرام تقدر تكون فيه شي حاجة من غير هذا، شي حاجة اللي ما غاديش تكون هنا. وهذا الشيء اللي كاين، تهلاو، نتلاقاو في فيديو جاي.